التشكيلة ديال اليوم ديال الفريق الوطني المغربي اللي غادا تمشي الكاس العالم، تيبان بانه وليد الركراكي وال staff اللي كان معاه خدموا عليها لمدة طويله، بمعنى انه هذه اللائحة ما تكون هي الا نتيجة لمجموعة من اللوائح اللي كانت تتصاوب وتضرب على هذه وتضرب على هذه. بناء على ايش؟ ماشي بناء باش نلقى التوازن منين هذا ومنين هذا. هذا الشيء ما تنظنش غيكون دخل. اللي غادي يتحكم في هذه اللائحة هو الطبيعة ديال المقابلات وكيفاش غادي نلعبوهم، وايضا نمشيو بتوازن مع الامكانيات اللي عندنا. لما غادي نلقاو تسعود ديال المهاجمين، بمعنى انه عندنا واحد الفائض من اللاعبين ديال الخط الامامي، حتى اننا سامحنا في الحدادي وفي رحيمي وفي مايي، اضافه عاد الشيء اللي تيسودالي اللي ما كاين شيء. اي انه خاصنا نديروا واحد النوع من التوازن. شنو هو التوازن؟ هو انه ما نسامحوش في لاعبين مزيانين. اذا ها حنا لاعبين مزيانين وما ديناهم شيء. علاش؟ لانه بالنسبة لوليد الركراكي وبالنسبة لل staff ديالو كاين اللي هما افضل. بالنسبة للخط الامامي راه عندنا فيه تسعود ديال المهاجمين. اذا هذا التوازن اللي دار على مستوى الفريق الوطني بان لينا من خلال تسعود اللعابه ديال الخط الامامي، ومشينا الوسط الميدان اللي فيه فقط ستة ديال اللاعبين، علما بانه كاين منتخبات اللي دايرين ثمانية ديال اللاعبين ديال وسط الميدان. اي انه ما غتلقاش فيهم اشكال، حتى انه ضفنا لاعب اخر اللي هو بلال الخنوس، اللي هو لعب حارس، لاعب اللي عنده 18 سنة. اي انه ما عندناش اشكال في وسط الميدان. اللاعبين الرسميين يقدروا يكونوا باينين واللاعبين اللي يعوضوا ما كاين مشكل. بقى لنا الاشكال ديال الدفاع. الدفاع بالنسبة للربعه اللي كاينين لا نقاش فيهم، هادو الاساسيين، لي مزراوي، لي حكيمي، لي سايس، ثم اكرد لانه رجع. تيبقى شنو غنضيفوا؟ مبدئيا تيخصك دير كل لاعب قبلته شي واحد. الظهير الايمن عندنا يلاه واحد، خلينا نقول جوج، لانه مزراوي راه ظهير ايمن، ولكن لما تلعبوه في اليسر تنعتبره الان في اليسر، وعنده الرقم جوج اللي هو عطية الله. تيبقى دائما الاشكال محلول، لا قدر الله، لا قدر الله، لا قدر الله اللي تصاب فيهم، لا قدر الله اللي تصاب فيهم كاين له التعويض. صحيح انه التعويض ديال واحد ماشي بحال التعويض ديال جوج، ولكن ما عندنا شي اشكال. حكيمي ما كاين شي، كاين مزراوي تيرجع لليمين، عطية الله تمشي لليسار. ما كاين شي مزراوي راه كاين حكيمي. ما غنطلبوا شيء، ما نكونوا شيء لهذه الدرجة. حنا غنبقاو نقولوا غيتصابونا اللاعب كاملة، لانه كاملين، لانه لا يعلم الغيب الا الله، ولكن نطلبوا على الله الكل شيء يكون بخير. بالنسبة للوسط ديال الدفاع هنا فين عندنا لاعبين كثار. هاد اللاعبين الكثار اللي عندنا، الا عندنا جوج اساسيين على اساس انه غنلعبوا اربعة ديال المدافعين، ولكن شكون اللي ضمن؟ حنا ما عارفين شيء الطريقة باش باغي يلعب وليد الركراكي، واش بخمسة ديال المدافعين، واش بثلاثة، واش باربعة. المهم كاين واحد الفائض. انا تيبان لي كاين واحد النوع من التوازن، وحتى بالنسبة للخط الامامي العودة ديال حمد الله ريحات الجمهور وهو اقتنع، يمكن اقتنع، راه ماشي بين عن الاعتذار، حيت الاعتذار هذه مسالة تخص حمد الله بوحدو، هو اللي عارف شنو النقاش اللي كان عنده مع المسؤولين او شنو دار مع المسؤولين، هذه ما عندها علاقة. حمد الله غادي يكون وليد الركراكي اقتنع بانه بالمستوى ديالو حاليا، حيت هو كان هضر معاه بالمستوى ديالو حاليا، تيبان له بانه ممكن يكون حل ثالث، ماشي حل اول وثاني وثالث. علاش؟ على حسب الطريقة باش غنلعبوا، لانه الطريقة باش تيلعب حمد الله ماشي هي الطريقة ديال النصيري، وماشي هي الطريقة ديال الشديره. اي انه اي اسلوب بغينا نلعبوا به ممكن يلقى واحد اللاعب اللي ممكن يبان له بانه مثلا ايوب الكعبي اللعب ديالو شبيه بالنصيري، ما عندي ما ندير بجوج كيف كيف، اذا ندي واحد اخر باسلوب اخر. هذه هي القراءة، لانه وليد الركراكي تيدي واحد على حساب المؤهلات ديالو، على حساب الاستعداد ديالو، فما تنظنش بانه كاين اعتبارات اخرى. الناس اللي غيقولوا لا هذا الفريق ما هذا الفريق، لا اعتقد بانه مدرب في حجم وليد الركراكي اللي تربى في الاحتراف ولعب مع الفريق الوطني غيدخل في الاعتبار ديالو شي امور بعيدة عن الجاهزيه. انا بالنسبة لي الامنية ديالي انه. هذا الفريق هذا ما يخرجش بدون نتيجة في كاس العالم. علاش؟ لان كاينه امكانيات. ما بقاوش تخيلوا بلجيكا وتشد الخلعه، لانه عندنا لعابات تيلعبوا على اعلى مستوى. ما نشوفوش كرواتيا ويبان فيها مودريتش وكوفاتيتش، لا، يبان لنا ان فريق وطني بامكانه انه ينافس. وتنقولها ونعاودها، اللي تيهمني انا بالنسبة لكاس العالم نديروا مقابلات كبيره، وتيهمني انا كاس افريقيا بالدرجة الاولى، ولكن نقدموا مباريات كبيره، وحتى اللي بغى يربحنا يربحنا خصو يعرق وينشف، ماشي غيدير يربحنا غير هكاك، لانه هما حيت سميتهم كرواتيا وسميتهم بلجيكا. وما نساوش كندا. العناصر اللي عندنا بامكانها ماشي تخلق المفاجاه، بامكانها دير مقابله الند للند مع اي منتخب، شريطه انهم يكونوا جاهزين. واللي غادي يدخل راه بحال دخلوا 26، ما كاينش اللي غادي يدخل لا علاش ما ندخلش انا. الا كانت بيناتنا واحد اللعابه، اول المساندين هما ذاك ال 15 اللي في الكرسي الاحتياط، اللعابه مسؤولين ما نذكروش عليهم. اذا اول المساندين هما هذوك ال 15. كون على يقين انه الفريق الوطني ممكن يقدم كاس العالم من المستوى الرفيع. اذا مجموعة يعني متكافئة متوازنه، يبدو ان الجميع متفق على ان اختيارات كانت عن بدراسة عميقه. ما بقى الا نتمنوا التوفيق للفريق الوطني. شكرا لكم، الى اللقاء.